herd down. Let your herd down. We's about to get. Salut tout le monde. Aujourd'hui, on va traiter la saisie des opérations d'achat et des autres charges. أول حاجة غادي نبداو مع l'achat de marchandises. غنشوفو des exemples ديال دي فاكتور ديال l'achat وغادي ندخلوهم للسيج. كيفاش كتدخل اون فاكتور d'achat؟ كتمشي للتريتمون جورنال سيزي وكتمشي للجورنال دي زاشا. نشوفو باغ اكزومبل لو بروميي فاكتور هي هادي، سي اون اشا دو مارشانديز. اهم لي زيليمون هو النيميرو دو فاكتور، لا دات، السميه ديال الفورنيسور، توتال تي تي سي، توتال ديال تي في و لور تاكس. وهاد ديزينياسيون باش تعرف اش من اشا. كيفاش كندخلوها؟ كنمشيو لا دات لو 11 جونفي لو 11 تدخل لو كونت ديال الفورنيسور، كدير اف ان يعني فاكتور النيميرو، كتاخد هاد النيميرو دو فاكتور اللي هو 1228 1228 سور، كدير سلاش السمية ديال الفورنيسور. السمية ديال الفورنيسور هي او اف جي اش صاغل. هذا سيت ان موديل او اف جي اش صاغل، و كتكريديتي الفورنيسور في لاشا كيكون في الكريدي، كتكريديتي هاد نيت بيي او تي تي سي 9984 اونطري. ها الفورنيسور دخل. دابا نمشيو للتي في، الكونت تاع تي في هو 34 تي في 20% ريكيبيرابل ميم ليبيلي. كديبيتي المونطون ديال تي في اللي هو هذا 1664. صافي كيبقى لينا اخر مرحله هي التوتال اور تاكس. كيفاش كتدخلو في الكونت ديال شمن اشا. هنا عندنا غاب اف ال او يعني مارشانديز، ندخلو في الكونت ديال اشا دو مارشانديز. وهنا فين كيكون لا ديفيرونس اونطر لي فاكتور داشا اي لي زوطخ شارج غير في هاد الكونت هذا، اما الفورنيسور كيبقى لو ميم. هما لي مونطون. هكا كنكونو سالينا بروميي فاكتور. ندوزو للدوزيام فاكتور، دوزيام موديل هي هادي، سيتي نوتر فاكتور داشا دو مارشانديز. لا دات 14/1 يعني لو 14 جونفي. نمشيو نعاودو من الاول. تريتمون جورنال سيزي جونفي لو 14. نفس لي زيتاب. اول حاجه كندخلوها هو الفورنيسور 4411 فاكتور نيميرو. كنمشيو اش من نيميرو دو فاكتور 31 والفورنيسور نديرو تي تي على اساس انه طرافاي طومبورير. هاد اللي بيلي هو غير تعريف ديال لوبيراسيون، ماشي شي حاجه اللي مهمه. هاد كيبقى لينا نيت بي 1881,6 21,6. لا فيرغول كدار بوان باش تعرفوها. كندخلو التي في
34 51 55. Oui, ok. كنديبلاصاو بالطابيلاسيون عادي نفس اللي بالي. هنا المونطون كيكون في الدي في، نشوفو دي في هي 313,6 313,6. كيبقى لنا اخر مرحله هي لور تاكس، كندخلوها في الكونت ديال لاشا دو مارشانديز اللي هو 6111 نفس اللي بالي. واللوجيسيال كيعطينا الموازنه اوتوماتيكمون. وهكا كنكونو دخلنا لا دوزيام فاكتور. دابا نمشيو للتخوازيام فاكتور. هادي شنو عندنا اوندولور، وعندنا كلافي، وعندنا السوري، وعندنا كارت بوانتاج. هادشي اللي عندنا في الديزينياسيون. هادو شنو تيكونو؟ هادو تيكونو دي ماتيريال دو بيرو، يعني مبقاتش اشا دو مارشانديز، ولات اون اوتر تيب داشا. غنمشيو لا دات لو 21 لو 20 جونفي. نعاودو من الاول حتى هي باش نعرفو كيفاش تخدم. تريتمون جورنال سيزي لو 20. لو بروميي ايطاب هي لا ميم، ديما لو فورنيسور كدير لي فاكتور نيميرو، كتدخل نيميرو دو فاكتور. نيميرو هو 12 sur AB6 12 sur BCD ça. وكتكريديتي المونطون. عندنا التي تي سي هو 8280 8280 في الكريدي، بحال الفاكتور ديال لاشا دو مارشانديز. غندوزو نفس لا دات نسيزو فيها التي في 34 55. غنديبيتيو المونطون ديالها اللي هو 1380. كيبقى لينا لور تاكس بويسكو سي اون achat دو ماتيريال دو بيرو، الوغ غندخلو في الكونت ديال ماتيريال دو بيرو. لو نيميرو دو كونت هو 23 52. و اللوجيسيال كيعطينا الموازنه بين ديبي كريدي اللي هو التوتال ديال لور تاكس. وهي الفاكتوره الثالثه التيزات ديال لاشا دو ماتيريال دو بيرو. سيزينا نيميرو دو فاكتور في لا دات نيتا بيي لور تاكس. ندوزو لا فاكتور الرابعه اللي هي ريباراسيون. هادو لي زونتروتيان ريباراسيون. هادي ان اوتر تيب داشا، هما لي مان دوف، فورنيتور، فورنيتور دو رومبلاسمون. يعني هادي سي اون اونتروتيان اي ريباراسيون. ندخلوها في سيزي دي زوبيراسيون ديال لونتروتيان، يعني واحد تيب اخر ديال لي شارج. نفس الطريقه غنمشيو لا دات لو 15 جونفي. نخرجو باش نوريكم حتى نفس الطريقه. تريتمون جورنال دو سيزي لاشا. نمشيو لجونفي لو 15. ليطاب الاولى كتعاود ديال الفورنيسور. فاكتور نيميرو دو فاكتور هي 10 هي 2013. دخلت 2013 يلا رسمي ديال الفورنيسور ار تي ام
ندخلوها في RTM غنكريديتيو المونطون توتال اللي هو النت تابي 631,2 631,2 كوم سا. كاينه واحد الطريقه باش تعرفوها حتى هي هاد كالكولاتريس دو ستيج. كيفاش تكالكولي تي في؟ مثلا هنا عندنا المونطون هو هذا 6031,2. غنمشيو نحسبو حنا تي في و نديرو 6031,2 غنقسموها باش نخرجو تي في 20%، نقسموها على 6. المونطون ديال تي في هو هذا 105,2. هادي هي الطريقه باش تخدمو تعرفو بلي راه كاينه الكالكولاتريس في ستيج. المهم 4,55 شحال تلقينا فيها؟ cent trente et un virgule deux sur 6 égale à 105,2. هاي تي في دخلنا لا دات في نفس لا دات كونت ديال تي في اللي بيلي كيبقى نفس 105 المونطون فيرغيل دو. كيبقى لنا لور تاكس بويسكو سي اون entretien et réparation ندخلوها l'entretien et réparation 61,33. هذا هو النيميرو دو كونت ديال لونتروتيان اي ريباراسيون. كيفاش كيطلع الطابلو؟ كتدخل مثلا معرفتيش كونت جينيرال ديال لونتروتيان اي ريباراسيون، كدير مثلا 61 كتدخل كتقلب اونتروتيان اي ريباراسيون اوتوماتيكمون اللوجيسيال كيعطينا الموازنه. وحنا كنكونو دوزنا لا فاكتور ديال لونتروتيان اي ريباراسيون. دابا ندوزو لو ديرني فاكتور هي فاكتور ديال لي فري دو تيليفون. لي فري دو تيليفون هو كاين واحد ديفيرون شويه ما كنديروهاش في لا دات، كندخلوها في الفان دو موا. بحال مثلا هادي جونفي 2017 ندخلوها في 31 جونفي ماشي في لو 20 جونفي كما معطيين لنا. غنخرجو غنوريكم عاوتاني كيفاش جورنال تسيزي فلاش شانيت ولكن في لا فان دو موا يعني 31 لو فورنيسور. هادي اف ان نيميرو دو فاكتور، دخل نيميرو دو فاكتور اللي هو 9920 sur اورانج. مثلا هذا غير موديل ماشي، كتكريديتي لو مونطون اللي هو 495. و بوغ لي فاكتور ديال لي تيليفون هما اكزونيري يعني ما فيهمش تي في. ف
ما كنديروش ليهم التيفي، يعني التوتال غادي يدخل في لي فخي دو التليفون. لو نيميرو دو كونت جينيرال ديال التليفون هو 61 45 61 45. ها هو ملي كدير طابيلاسيون كيعطيه لينا مباشرة. مبغيتوش ديرو بهاد الطريقة، كدير 61 كدير طابيلاسيون وكتهبط كتقلب عليه في البلان كونطابل. ها هو فخي دو التليفون. اوكي صافي كتدخل المونطون توتال، وهنا كنكونو سالينا السيزي ديال لي فاكتور ديال الشهر. نتمناو ان هاد الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم. تابوناو على الشين وديروا جيم من لاباج فيسبوك اللي هي هادي ديال باج فيسبوك ديال القناه. نتمناو انها تنال الاعجاب ديالكم حتى هي، و الى الحلقه القادمه بارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش يوصلكم الجديد.